اكبر عليك. اول واحد انت اصورك. ليش؟ اول واحد اصورك. ليش؟ ما ادري، احبك، ما ادري. هاي مو هسه. يعني انت بس لا تصير مثل اللي ببالي، تحبه وتغلس. لا لا لا. لا لا. هسه الولد نزلوا، هذا علاوي تعبان. والله فيصل ذبح اليوم، ذبحني كل ما يخلي ما ذبحني ذبح. لا. ما تحكي، ايش بيك؟ ان شاء الله، ان شاء الله ما اذبحك. هذا حصني تعبان. شوف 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 التواضع على البصره. انت انا اعلمك، اقول لك نزل بصدرك هيجي يا بجعنا. يلا روح. يلا تحكي يا محمد. يلا، شو تريد؟ احكي. شو تريد؟ يلا يلا لك شغله، الناس بدها تشوفك هسه مباشر انت وياهم. لا ما تحكي انت، طير خلنا اصور. تحكي. طير خلنا صدق اصور. انا ما صور. صورت نفسي هسه، يلا يلا يلا. ما اقدر احكي عليك. لا. انا اول احكي وراك احكي عليك. لا. نو بس وياك، بس العالم راح يشوفك. تحياتي لكم. هسه الولد نزلوا للعشاء. سلام لو كابتن. هذا نزل، هذا الشرطاوي، لعبتنا وياهم اول لعبه الا ذبحك. والله من الاثنين وفوق. الا ذبحك. والله من الاثنين وفوق. okay، اذا صنعت بالمنتخب، صنعت جول او جولت، ما يخالف. ان شاء الله الا بصنع لك جول. يلا حبيبي حبيبي، لا تحياتي.